اوكي هسه هاي ناي بنية تغني، فخلنا نسمع صوت. بالبداية خلونا توقعاتكم شنو ممكن يطلع، صوته حلو او لا، فخلنا نشوف. ما فيني شيء، ما فيني شيء حبيبي لا تقلق صدمت. علي، جرح في طرف الله. إصبعي يطيب ويمكن يختفي لما يدك تلمس ايدي، لما يدك تلمس ايدي ضحكتني لو تشوف جروح قلبي. تخيلوا الشباب انه هذا بث مباشر يعني مو استوديو، وتخيلوا ايضا انه هي تغني عن طريق موبايل، يعني تخيلوا بس. وش تقول لو تشوف همومي وثقال الحمول، لو تحس بظما روحي لفرحة، لو تحس بظما روحي لفرحة، كان صابك من قاومتي لهون، ما فيني شيء، ما فيني شيء. شفت ليش سوت هيك هسه هي؟ لان هاي العربة يعني من تصعد بهالطريقة يعني فشي كلش نادر، فحتى هي تفاجأت يعني ممكن هي ما تقدر تسويها، انه هاي تجرب صوتها. شوف صدمت. صراحة صوت كلش جميل يعني عجيب، صوت جميل ما شاء الله. كسرت المايكرو. الله بعد عمري مشكورة رحمة، كلش ذوق. الله بدعتي. الله ما شاء الله يا ما بعد شاء عمري، الله. نتعلم لا منك نايم والله. نسمع بعد أغنية أكيد. بغني لك. يلا حتى نكسر الأشرطة. أني قوة أقنع بنفسي وأقول الدنيا حلوة، العمر فترة وبعد يخلص ولو منش باقي هو، كل شي راح ورغم كل شي قلت عادي الله فدوة، أني أكثر بشر يمكن ظلامنا. تعرفون صوتها وطريقة غناها قريبة للرحمة يعني، فحيل تأثرت بيها لأن بين الصراحة تغني بإحساس وعرب وهذه الأمور كلها يعني. فخلي لايك يا صوت حلو. ها واللي ما مشترك خليه يشترك. التايه وما لقى مرسى، أقهر بروحي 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 عليماني. الله كلش حلو. شوف لو يمي كان كتلتك. مصدومة، قلت لكم مصدومة. يا بعد لا الصراحة صوتها عجيب. لا احنا مشكورين أسمع جميعا. بعد شي داخل. بس إيه قاعد تسمعين التعليقات قاعد تقرين؟ اي بس مو كلهم عشان ما توتر. كلهم قاعد يمدحون الكل على الإطلاق. مشكورين. بعد شي نسمع في شي مجيد، راشد، ماجد، نوال. توهقت. كيف؟ نوال، اي نوال حلو. يلا اوكي اتوقع انه هاي جنسيتها يعني سعودية او خليجية يا الله. لبنانية. ليش ما حد يقول غني انسى كل شيء؟ أنا همين، أنا نفس الشيء صدقيني نفس الحالة. هسه أنا مو صار لنا بخطية ساعة يكتبوا لي رحمة غني لنا رحمة غني لنا، شكو أغنية ببالي أدندن بيها بالبيت تنسي فجأة سبحان الله. انزين غني نوال. اكو أغنية النوال حلوة شنو هي؟ مو ندمة انك نسيت، طبعا مو ندمة اني وفيت، طبع الوفا لما احب والطبع يسير صاحبه، ما بي انا تحبني غصب، حبك في قلبي تقصبه، كنت اعتقد اني احب لكن فعلا نادمة، مو نادمة. الله مو نادمة. شوف مصدومة.
شو اسوي؟ شو اسوي؟ عاد ترى ما حافظتها عدل. الله. تستاهل، لا مشكورة، تستاهل، حشتيني صوتك والله ما كلش عرفت جميل. أرد. لا ناي ما شاء الله صوتك جميل جدا جدا جدا، يعني انا متأكدة انت تعرفين انه صوتك حلو، انت ما محتاجة يعني ما شاء الله، يعني ما محتاجة رأيك، صوتك جميل. تسلمين تسلمين والله، راية شهادة والله. هاي منو؟ شنو هاي؟ عبير؟ الله، في حد فيريفيكيشن ما اعرف. اقول لكم بس راح اسالهم سؤال. نسمع بعد من عندها اغنيه احنا طماعين، يعني احنا انا حيل لحيت وياك بس ما يخاف تحملي. لا عادي عادي، امريني. خلنا استغلك اخر استغلال. عادي نسمع امريني. بعد نسمع من بعد؟ عندها اغنيه. خلنا نسمع. يقولون والله العظيم صوتها يجنن. بعد امري والله، مشكورين. شنو اغني لك؟ اتوقع امها عبير براني. هاي، اتوقع امها تحكي وياها بس ويا رحمة. نطلعها ايه، او ارب ايدل. عبير خليج. ناي شو تغني لنا بعد؟ ايوه حافظة انا بالقوة يعني. اوكي. يلا. اكيد راح تطلع حلوه الاغنيه. اذا مو حافظة خليها اغني شي حافظته. لا هي، خلينا نجرب. يلا نجرب. يلا. انا بالقوة نسيت، مو حرام. شنو؟ ذكروني ارحموا. خليني اطلع كلماتها. ارحموا عيني حرام دمعها والله نشاف، لا تطلولي حبيبي لو سمحتوا ساعدوني، كل ما طريت السوا قلبي يا عالم ضعاف، أكذب أدري ما نسيت، بس انتوا ساعدوني عدوا الكذب عشاني، كل ما شي اختلف ولمحتوني بكيت، ما حني يمكن الذكرى تطيح مع دمعي لو ذرى. امي جتني تقول لي قلبي قام يعورني. يا حياتي والله حق يا حياتي. الله يطول عمرها يا رب يخليك. طالبين من عندك حبيبي ربي يحفظك، طالبين من عندك اغنية ابتلينا، حافظتها؟ ايه يلا. نعم اختي طالبتها. ابتلينا بدنيا غبرة. يلا تستاهل. ابتلينا بدنيا غبرة وبخت مايل. ختمايل ابتلينا بصحبة كذبة وعشق فاشي، صوت عجيب سبحان الله. الطيبة جابت بس مشاكل قلب صار. اوكي شباب، سمعتوا صوتها وشفتوا اللايف، صراحة اللايف ممتع جدا والصوت كلش حلو. اذا عجبكم المقطع لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات، وياكم حسام باني. واذا تحبون نحكي مقاطع اكثر خلونا بالتعليقات من الاشخاص اللي يسووا علي ردة فعل بالبث المباشر مالتهم. وبيس.